السلام عليكم، حياكم الله بقناة سعودي رايدر. معكم اخوكم عبد الله. اليوم على الاسطورة البي ام دبليو ار 1250 جي اس اتش بي 2019. بايك غني عن التعريف ومعروف جدا بقدرته على الاداء بشكل عالي جدا على طرق الاوفرود وعلى ايضا طرق السفر. البايك مجهز كامل من اول لاخره على الاداء زي ما قلنا بشكل كامل في الاوفرود، من ناحيه تعليق سسبنشن، من ناحيه فرامل، من ناحيه قوه المحرك، من ناحيه توزيع الطاقه وتوزيع النقل العزم من الانجن للكفر وجلستك على البايك ومسكه الطاره. بصراحه البايك على الاداء في الطرق الوعره جدا جبار، واسمه اساسا يشرح هذا الشيء. بي ام دبليو جي اس. جي اس هي كلمه المانيه اختصارها اوف رود اللي هي جلندن شتغاسا، ترجمتها بالعربي الطرق الوعره. البايك يشرح نفسه، و2019 الجديد عليه اضافات جدا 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 ممتازه بنفصلها الحين مع بعض ان شاء الله. بناخذها حبه حبه. في اضافات عن الموديلات القديمه، وفي تحسينات قويه جدا، في تخفيف الوزن، فيه اداء عالي. فبناخذ الحين جزء جزء ونمشي فيه مع بعض. طبعا من ناحيه مواصفات البايك وقوه المحرك والعزم والتفاصيل هذه كلها، البايك 1254 سي سي بالضبط. قوه الاحصنه 134 حصان، يطلع 142 نيوتن متر، وهو عزم قوي جدا على بايك زي هذا. الوزن للبايك 249 كيلوغرام بدون القائد. حجم التانكي 20 لتر، يتعبى 95. طول البايك 220 سنتي. ارتفاع المرتبة 87 سنتي. النقطة هذه وأنا كنت من أول الناس اللي أفكر أنه بايك مرتفع جدا وصعب قيادته، والوصول للتحكم التام على البايك صعب، ولكن مجرد ما ركبنا على البايك وصار فيه يعني تعود على الوضع، اكتشفت ان المرتبه جدا نازله، وان البايك لانه هو مرتفع من امامه فانت تهيألك ان البايك رفيع وانه صعب قيادته، ولكن بالعكس تماما. البايك عليه اي بي اس، تراكشن، كويك شيفتر برو، اب وداون، تعشيق بدون كلتش فوق وتحت، شاشه الكترونيه جباره. يعني البايك عموما مجهز لجميع الاغراض، لجميع الاستخدامات، اوف رود، سفر، روحه جايه. عليه مثبت سرعه، عليه اضواء LED، عليه كنترول للتحكم بالشاشه والمواصفات اللي على الدباب. تشغيل بالبصمه بدون احتياج المفتاح، وكذلك التانكي ينفتح بدون مفتاح. البايك جاي من وراء، عليه حدائد كثيره، ونشوف انه في عليه تفاصيل كثيره وراء البايك، لانه مجهز انه يتحمل صناديق من الجهتين، وعلى الجزء الخلفي ايضا لو حبيت تزيد سعه التخزين عندك. قوه المحرك الجباره هذه تنتقل على الكفر الخلفي عن طريق عمود وليس جنزير، واللي هو اقل صيانه وافضل للعزم ونقل الحركه. هذا البايك باختصار اعطيناكم التفاصيل البسيطه هذه، هي اللي تعطيك الانطباع الاول عن البايك. لما تسوق البايك وتجي ورا الطاره، ومجرد ما تفتح الثروتل معك الوضع يتغير 180 درجه. اختلاف التجربه واختلاف الشعور كلهم يندمجوا مع بعض، وتلقى انك قاعد تسوق اسطوره. البايك جدا رائع صراحه اثناء القياده. انظمه الامان تكلمنا عنها قبل في البايك هذا، ABS وتراكشن. بالنسبه للفرامل، البايك في الامام عنده قرصين فرامل، وفي الخلف قرص واحد. الكفر الامامي اكبر بشكل بسيط من الكفر الخلفي. عرض الكفر الامامي 120، ارتفاع الكفر 60، مقاس الجنط 19. الجنط الخلفي مقاس الجنط 17، وارتفاع الكفر 70، وعرض الكفر 170. البايك هذا الاتش بي باللون هذا بالرسمه هذه، سعره في الوكاله 89,670 ريال مع الضريبه والرسوم الاداريه. الحين بس بنطلع البايك
ونسوقه ونعطيكم انطباعنا والتجربة بالنسبة للقيادة والتحكم وسهولة التشغيل. فيلا بسم الله الرحمن الرحيم. اوكي فاينل ستاند. هذا زر تشغيل الطاقة الباور زي ما شفنا. الانيميشن حق الشاشة. طيب هذا تشغيل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله البايك فيه قوة مو طبيعية ترى، بنفس الوقت يعني ممتع، يعني مو باللي يخوفك، والصوت طرب مرة يعني. بالنسبة للمواصفات مثبت السرعة والكلام هذا كله في الجهة هذه. الجهة هذه قلنا ان فيها مثبت سرعة وفيها الكنترول هذا اللي تشوفونه، يعني هذا المنيو الحين. اوكي شوفوا الكنترول هذا نفس اللي في السيارات، بس انه هنا شايفين كيف يروح يسار ويمين. تحكمه جدا جدا ممتع، يعني لو اقول لكم شيء اسطوري والله، كانك على سيارة. شوف يعني اطلع وانزل تحت من الرنج هذا، تروح يمين تروح يسار، يعني كلها من الرنج نفسه تروح يمين وتروح يسار. تحكمه جدا بسيط مرة يعني. تحكم في السسبنشن حقك ديناميك او رود او اوتو، يعني LTP. ABS تراكشن من زر اللي فوق، الاشارات يمين ويسار، التكبيس، الفليشر، مثبت السرعة، الانوار. كل الجهة اليسار فيها كل المواصفات هذه. اما الجهة اليمين بس التشغيل وتسخين المسكات، قفالات المسخات، وأنظمة القيادة. أنظمة القيادة اللي هي المود، يا اما ديناميك برو او ديناميك وانديورو برو اللي هو الاوف رود، او رين او رود. فخلنا على الرود لان احنا ما حد طالعين اوف رود الحين. فنقول بسم الله نكمل بعض نجرب البايك. وزنه معقول جدا جدا معقول صراحة. فخلينا نمشي نقول بسم الله. طبعا دعسته مجنونة. مجنون. شكله غريب البايك ترى مرة، بس غريب اللي تحبه مو غريب اللي تكرهه يعني. ترى فعلا جدا جدا مميز، يعني كأنك ما ادري تعرفون الديناصورات الصغيرة ذيك؟ انا ما ادري عن نفسي انا احس انه زي كذا. تعرفون الديناصورات الصغيرة اللي كانت في الافلام مو بالضخم اللي يجيك، لا بيجيك ديناصور صغير كذا رشيق وسريع، فهمت، وشرس. هذا هو. انا اتوقع ان هذا البايك المفروض يسمونه كذا. انا خلاص سميته الديناصور. اوه صباح الخير. صباح الخير والعافية يا ابوي. يعني انا قاعد اسوق الحين ما اشوف عرض هذا كله، اشوف بس انهم من هنا لهنا، ما احس باي عرض بالبايك كبير او ان البايك رفيع. البايك على الممشى يعني عرفت اللي فلوتنج كانك طاير، ما فيه ذاك السسبنشن القاسي زي اغلب البايكات. بصراحة متعوب عليه جدا هذا البايك، واضح جدا الكواليتي، واضح الجودة، يعني يرفعنا من القبعة صراحة. طبعا السرعة القصوى او التوب سبيد حق البايك 200 كيلو في الساعة، هذا اقصى سرعة بالبايك. هذا الحين شاشة سرعة، لو حبينا ننتقل منها لشاشة المعلومات كل عليك بس ضغطة زر واحدة في قائمة المنيو على يسارك، تنزل تحت مرة ثانية، يعطيك بعض الكفرات وحرارة الماكينة والزيت والمسافة المتبقية في التانكي والبطارية والكلام هذا كله. المعلومات حلوة وفي كثير بايكات فيها، لكن بالشكل هذا انا ما قد شفت بأمانة بالجودة هذه بوضوح الشاشة هذا في الظهر ما شفت. شفت بايكات فيها شاشات ولكن مو بالوضوح هذا. لو تروح يمين تروح يسار يعني كأنك راكب سيارة حرفيا، فيها كل شيء ما شاء الله. طبعا نظام النافيجيشن حق الشاشة يشتغل على الجوال عن طريق الاندرويد، للأسف انه ما يدعم الايفون، لكن نقول ان شاء الله السنوات القادمة يدعمونه. وانا ماشي حاليا، انا الحين ماشي 70، بزيد السرعة يلا 80 90 100. الهواء ما هو قاعد يدفني ورا، البايك قاعد يبغى يروح اسرع يعني. القزازة الصغيرة هذه لا حد يستهين بالقزازة الصغيرة ذي، يعني انا صار القزازة لانها فعالة جدا، يعني ما في هواء قاعد يجيك، كله قاعد يبعد عنك، الهواء يطلع ويروح فوقك، ما يجيك شيء انت. كل اللي يجيك من عند المرايات ومن الجناب، ما في ذاك المقاومة اللي تخليك ترجع ورا، فهمت، او يدك تشد كذا مرة وتصير شاد جسمك وانت تسوق.
ما في الكلام هذا. ليش ما ادري. وش اللي مسوينها في الايرودينامكس انا ما ادري، بس البايك روعة صراحة، رائع. مع ان الحين الجو يعتبر ويندي، يعتبر فيه رياح لانه راسي جدا ومريح جدا. ماشي 120 130، وزي ما تشوفون المنطقة مفتوحة صحراوية، ومع ذلك ما شاء الله تبارك الله راسي فوق ان راسي مريح، يعني ما هو بالمزعج القيادة حقته. جلستي مريحة، انا مرتاح، ظهري مرتاح، يدي مرتاحة، رجلين يد الكرامة مرتاحة. ممتع، ما في شيء ممل. البايك ممتع والله ممتع. ودي ادخل فيه صراحة اوف رود شوي، بس خاف اني اطيح. السلام عليكم، كيف الحال؟ صراحة انا ودي ادخل ردمية شوي، يعني اجرب. خلونا نجرب الردمية. اوكي هنا حط انديورو. بسم الله. ولد ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. كأني ماشي على الاسفلت والله العظيم. ما شاء الله. خلنا نطلع. والله الحياة ايزي مرة، ايزي لايف. كان عجبني الموضوع شوي. ما شاء الله ما شاء الله. ولكن اللي سويته بس اني حطيت الانديورو مود، اللي هو مود الاوف رود. ما شاء الله. طيب اوكي ما شاء الله. والله العظيم شايفين قمة الراحة. لو تشوفون مساعد كيف قاعد يتحرك قدامي. هذا متعة ثانية لحالها. ما شاء الله. اوكي. وبكذا يا اخوان نكون يعني خلصنا مراجعة الوحش هذا. صراحة دباب اسطوري، حبيته جدا. شيء مش طبيعي. اتمنى اني اكون قدمت لكم شيء مفيد وممتع، وكالعادة لا تنسون لايك وسبسكرايب وشير، ودعمكم هو سبب استمرارنا، والله لا يحرمنا من دعمكم، ونراكم ان شاء الله على خير، والسلام عليكم.